النموذج الرابع رجل كان من أصحاب الإمامين الباقر والصادق صلوات الله عليهما. ذكر علماؤنا الرجاليون أنه كان خصيصا بهما أو خصيصا بهما. ما اسم هذا الرجل؟ اسمه إبراهيم بن محمد بن أبي يحيى، الشهير بأبي إسحاق المدني أو المدائني رحمة الله عليه. هذا الرجل مع أنه كان وسط المخالفين، ومع أنه كان أستاذا للشافعي إمام المذهب، إلا أنه كان رافضيا لا يتحرج من أن ينال من أبي بكر وعمر. يقول شيخنا شيخ الطائفة الطوسي رضوان الله تعالى عليه في ترجمته لهذا الرجل الجليل، يقول: إبراهيم بن محمد بن أبي يحيى أبو إسحاق مولى أسلم بن قصي، مدني، روى عن أبي جعفر وأبي عبد الله عليهما السلام، وكان خاصا بحديثنا والعامة تضعفه لذلك. وذكر يعقوب بن سفيان في تاريخه، يعقوب بن سفيان الفسوي في تاريخه المعرفة والتاريخ، ذكر في تاريخه في أسباب تضعيفه عن بعض الناس أنه سمعه ينال من الأولين، أي ينال من أبي بكر وعمر. ماذا قال عنه أهل الخلاف؟ أبو داود صاحب السنن يقول فيه كما حكاه الذهبي، يقول: كان رافضيا شتاما. أبو همام السكوني يقول فيه: سمعته يشتم بعض السلف. مما حكوه من طعنه على أبي بكر وعمر ما رواه الذهبي في سير أعلام النبلاء عن إسماعيل بن عيسى العباسي قال: قال لي إبراهيم بن أبي يحيى: غلامك خير من أبي بكر وعمر. غلامك أنت خير من أبي بكر وعمر. وكان هذا الرجل الجليل لا يكتفي فقط بطعنه في أبي بكر وعمر، بل كان يطعن أيضا في مالك ابن أنس إمام مذهبهم، كان يسميه حمارا، حمار يحمل أسفارا. هذا هو. روى الذهبي عن يحيى الأسدي قال: سمعت إبراهيم بن أبي يحيى يملي على رجل غريب جاء إلى إبراهيم بن أبي يحيى وطلب منه أن يمليه شيئا من الأحاديث، فأملى عليه بعض الأحاديث، فأملى عليه لأبي الحويرث عن نافع بن جبير 30 حديثا، فجاء بها من أحسن شيء عجب. فقال ابن أبي يحيى للغريب: قد حدثتك 30 حديثا، ولو ذهبت إلى ذاك الحمار فحدثك ب3 أحاديث لفرحت بها، يعني مالكا، كما يقول يحيى الأسدي. إذن كان يسمي مالك بن أنس حمارا. لكن مع كل هذا، ومع أن بعض المخالفين لم يتحملوا مطاعن إبراهيم بن أبي يحيى، رموه بالكذب مثلا، بعضهم رماه بالكذب. يحيى بن معين مثلا يقول عنه بكل تحامل، يقول: رافضي كذاب. مع هذا كبار أئمتهم وعلمائهم حدثوا عنه وتلقوا منه الحديث. يقول ابن عدي بالكامل:
حدث عنه الثوري وابن جريج والكبار. أما الشافعي إمام المذهب فقد كان تلميذا عند إبراهيم بن أبي يحيى، وكان يوثقه وكان يحتج به ويؤكد أنه ثقة وصادق. يقول الشافعي كما رواه المزي والذهبي، يقول في مدح إبراهيم بن أبي يحيى، يقول لأن يخر إبراهيم من السماء أحب إليه من أن يكذب، وكان ثقة في الحديث. ولصدقه ولوثاقته أخرج له ابن ماجه في سننه أيضا. هذه كانت بعض النماذج من سيرة أصحاب الأئمة عليهم السلام ورجال الحديث عند الشيعة، تلك السيرة التي تثبت أنهم كانوا يمضون على منهاج إظهار البراءة. وكما ترون إنا قد عرضنا هذه النماذج من مصادر أهل الخلاف لا من مصادرنا فحسب، وذلك حتى تستيقنوا أن ثلب هؤلاء العظماء للظالمين ونيلهم منهم كان من الظهور والشيوع، بحيث أن المخالفين سجلوه في مصادرهم، أي أن هؤلاء العظماء لم يكتموا البراءة بل أظهروها حتى شاعت عنه.